نكونش حريزيه ونطيب لحماتي وحمات حماتي ستة الفخوضه وكبسه. جايين عندي انا واول مرة غيجيو عندي لداري ونوض نطيب لهم كبسة وندير لهم ستة الفخوضه. وقيلا انت ما كتعرفيش ولاد الحريز كيفاش دايرين. ولاد الحريز اختي راه عينهم كبيرة، الحريز اختي على بابا وماما دكاليه، ما كتعرفيهمش كيفاش دايرين. ويلي على ستة وحده بعدا هذا راه دوات مأدب. وحده قالت لك ويلي على الشوهه ديري لهم ستة الفخوضه. كون كانت انا جهدي نطيب ستة الفخوضه تنوضي تضحكي عليا انتيا. كيبانوا ليا نتوما في عائلتكم مهاوشين على الماكلة، كيجيو على وديت الماكلة، كيجوش على قبلكم. لا اختي حنايا عائلة راجلي شلوح الله يعمرها دار، هما ما ساقونش كاع في الماكلة، يجيو يضحكوا وينشطوا معاك ويهضروا معاك ويمشيو، جايين باش يشوفوك، ما كيجيوش كروشهم هما شبعانين وقانعين، راه هما بلاصة الخير. انت اختي شوفي غندير لهم في العشاء اول حاجة، بعدا غندير لهم في العشاء ان شاء الله كسكسو بالقديد والكرداس. هادي الكرداس الحريزي حيت همايا عندهم كرداسهم بطريقتهم، داكشي علاش غنصايب لهم ان شاء الله القديد. هادي راه كلها عامرة بالقديد، شوفي كلها غادي نديرها ان شاء الله في العشاء. بالنسبة للغدا غادي ندير هاد الكباب هذا، راه عندي مشرمل وكلشي هنايا. هذا الكتف هو مقطع على جوج، هذا الكتف ديال الحولي، هذا غادي نديرو مبخر وداير بالخضره. دابا جبت الشحمه ديال بولفات باش غادي ندير الكبده وداكشي. يلاه غادي يجيبها ليا راجلي حيت حنا غير كوموندينا. ديك الكبسه راه حنا مطيبينها لينا حنا، راه ماشي حتى شي واحد، راه هما يلاه غيجيو.